ارابيا انبوكسينج. اهلا فيكم على حلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم عندي شغله بدي فرجيكم اياها اخوات، يعني هيدي بيقولوا عنا اخر محفظه، اخر جزدان واحد معقول يعوزه بحياته. مش معقول شو باكت هالجزدان بقصص تكنولوجي فظيعين. بقى اليوم حاحكيكم على الفولترمان والت. ارابيا انبوكسينج انه جزدان مع ابلكيشن فولترمان. يعني فولترمان سمارت والت. علبه بتجي علبه سودا كلاسيك، ورا عندكم سيريال نمبر IMEI كولر ليذر اكسترا اكسترا، يعني كل الديتيلز تبعه. ونفتحه. لكن هيدا هو الجزدان. اول شي بنحس انه والله بنشوفه هيك جزدان حلو كتير، ومنه ابدا تخين، كتير رفيع. جلد اصلي بنشم من ريحته. احلى شيء ريحه الجلد الجديد. في ينعمل انجريفينج، حفر كاستم عليه اذا بدكم. ومن تاني ميله اللوجو تبع فولترمان اللي هو فارس محارب على حصان، حلو كتير. بنفرجيكم اياه هون. قبل ما نرجع على الجزدان خلينا نشوف شو بيجي بالعلبه. اول شيء Certificate of Authenticity، يعني هيدا عبر انه هيدا authentic فولترمان تبعه. اوكي. وارنتي كارد، بيعطوكم وارنتي. واذا نرفع هيدي تحت عنا الكابلات. اول شغله حلوه بنلاحظهم على الكابلات اللي هن بيعطوكم كتير كابلات، اللي هي شغله كتير منيحه. وهون عنا كيبل USB-C اندرويد ايفون، وكتير رفيع وماجنتيك، هيك واحد ما بيضيعهم. ومنلاحظ انه effectively غريبة من ميلة. هلا بنشوف ماجنتيك طيقته هيك، والله حلو كتير. وهون عنا بالكيس بعد عنا كابلات، والله 2 ست كابلات. هيدي دايما منيحة اذا انتم مثلي دايما بتضيعوا كل شي. وهون عنا كيبل طويل. طيب لكن عن جديد بنفتحه بنشوف جزدان رفيع، والله حلو كتير. 3 محلات للكروتة، و3 من هيديك الميلة. وعنا هون مثل كاميرا، في وحدة بلاستيكية خلينا نشيلها. وشغلة من لاحظها جوات الجزدان، في هيدي الكارت الصفراء اللي هن بيعطوكم اياها فيها سيريال نمبر، وهلا بنستعملها بالسيتنج اب تبع الابليكيشن. لكن خلينا اول شيء نبلش نحطه على الشارج وننزل الابليكيشن. هذا الكيبل تشارجينج الحلو فيه انه وقتها بنحطه على الشارج الكيبل رفيع كتير، وبيفوت هون من جوا وبنحطه على الشارج. خلينا نطلع الباور بانك، انه هلا صار عم بيشرج معنا. تبين الضوء الاحمر هون، يعني عم بيشرج. الحلو كمان مع فولترمان انه في عنا الاوبشن نطلب تشارجر تبعهم اللي هو وايرلس تشارجر، لانه هيدا الجزدان كمان بيعمل وايرلس تشارجينج. والتشارجر تبعهم كتير حلو، بيجي عن زيت اللون تبع الجزدان. وهيدا بعد احلى لانه واحد بيستعمله وقت واحد عادة تعرف واحد بيرجع على البيت بنشيل الجزدان من الجيبة. خلينا نشيل هيدا التشارجر، وهيدا بنشيل الجزدان من الجيبة وبنجي فينا نحطه هون، وحيشرج طول الليل اما طول الوقت اللي نحن قاعدين بالبيت. انه جزدان مع ابلكيشن. حدا مين قال لك جزدان مع ابلكيشن؟ مش معقول جزدان مع ابلكيشن. طيب يعني ديجا بس هيدي اخوات جزدان مع ابلكيشن. تنزل الابلكيشن بتلاقوها على الابل ستور، اللي هي اسمها فولترمان ابلكيشن. هلا شفنا انه عملنا كونكشن على الابلكيشن. خلينا نشوف اول شيء كل القصص اللي عنا اياها. بنشوف اول شيء باتري ليفل 100%. ثاني شيء وايرلس تشارجينج. شو وايرلس تشارجينج؟ وايرلس تشارجينج اذا بمشيها هيدي turning on wireless charging، يعني انه هيدا الجزدان اذا طلعت من البيت وتليفونك فضي، الجزدان بيشرج التليفون. يعني تصور انه ما عادة انا واحد بيطلع من البيت، تطلع من البيت وقتها بتوصل على مطعم بتحط الجزدان على الطاولة وبنحط التليفون على الجزدان. هلا هيدا عنده وايرلس تشارجينج، حطيت التليفون عليه وبلش التليفون يشرج. يعني اخوات، يعني تصور إذا لو بس الجزدان عنده وايرلس تشارجينج، انا
انا بكفي استعمله كل النهار. ومش بس التليفون، في شرج ايربودز، في شرج الساعه. اذا حدا فضيت الساعه بتحط الساعه على الجزدان بلشت تشرج. يعني هيدا جزدان في تشرج ايربودز، تليفون، اي تليفون مش بس ايفون، اي تليفون عنده وايرلس تشارجينج، ابل واتش، اي ساعه فيها وايرلس تشارجينج. يعني هاي لحالها خوات. تنكمل بلوتوث الارم، خلينا نشوف اذا بنكبسها. يعني الارم قويه اذا بعد الجزدان عند التليفون، اما شو ما كان قويه كتير. حطينا هلا كاميرا مود. كاميرا مود يعني انه اذا انفتح الجزدان تلقائيا هالجزدان حياخد صوره من الشخص اللي فتحه ويبعتها على التليفون وين ما كنت تكون. يعني حنجربها هلا. انا جيت فتحت الجزدان، طق دغري اخذ صوره، رجعت سكرته. شو بيجيني على التليفون نوتيفيكيشن your wallet was open، يعني جزدانك انفتح. وهلا بكتب view images، يعني حيفرجيني الصوره تبع مين فتح الجزدان، ودغري على الابليكيشن ببين صورة الشخص اللي فتح الجزدان. هلا هون فينا نشوف هيدي صورتي انا مثل ما شايفين. غير شغله يعني بعد كانه هول كلهم ما بيكفوا، بعد التليفون عنده دونك قلنا اكيد جي بي اس تراكينج، يعني اذا بتفوتوا دغري بيفتش وبيعطيكم الجزدان هلا دغري وين اللوكيشن تبع الوالت على المتر. اكثر من هيك الجزدان عنده ميموري بانك، يعني بيجي الجزدان مع 64 جيجا بايتس ميموري جواتها الجزدان. 64 جيجا بايتس، يعني اذا عزتوا ميموري زياده اما تسيفوا صور اما شو ما كان، هيدا الجزدان كمان اتس ميموري بانك. بعد كل هالقصص بعد في شغله، هيدا الجزدان في يكون واي فاي هوت سبوت لك وين ما كنتوا بالعالم. هلا واي فاي هوت سبوت هون نعمل اشتراك مع فولترمان ومنزيد كريدت. واي فاي هوت سبوت يعني تصور انه اذا انتم شي مطرح باي بلد بالعالم وعزتوا انترنت ما في واي فاي والسيم كارد ما عندك داتا بلان لبرا، تستعمل in an emergency situation الجزدان كواي فاي هوت سبوت للسلولار. يعني شو اكثر من هيك مش معقول. وشغله بعد كنت ناسيها هلا ذكرني فيها مصطفى، اللي هي مش بس هيك، اذا هلا انه هذا كله هلا حولها جزدان، اذا ضيعنا الجزدان، اذا راح جاي صار جزدان، بس اذا ضيعنا التليفون، اذا ضيعنا التليفون الجزدان، تاخذ جزدانك من جوا مكتوب فيه جرس، نكبس على الجرس كبستين، كبسه اثنين بيلاقي التليفون. your wallet is searching for your phone، جزدانك عم بيفتش على تليفونك. يعني خوات مش معقول. وجرس قوي يعني اذا ضيعنا الجزدان اكيد نعرف وينه جي بي اس وكل شيء، بس كمان اذا ضيعت الجزدان بالبيت، انا بضيع كثير قصص، بوصل على البيت بحط الجزدان بحط المفاتيح بنسى وينهم، اذا لقيت تليفوني بكبس عليه كبسه وحده طويله وهون عم بيرن الجزدان لقيته هيدا. اما اذا ضيعت التليفون بكبس كبستين على الجزدان وبيلاقي لي التليفون. جزدان ذكي، جزدان ضروري، جزدان ما بعرف لهلا انا كيف عشت بلي. اريبيا انبوكسينج بتجيب لكم اهم قصص. على كل حال اذا عجبكم فولترمان، اذا عجبكم هالجزدان، ححط لينك بالديسكربشن على وين فيكم تطلبوه. بتكون قاعدين وصاحبك بيقول لك تليفوني فاضي، بتقول له يا اخي ما تعطل هم، بشير اعطيني تليفونك. يقول لك شو بدك تعمل، كيف بدك تشرجه؟ بقول له خليني اشرجه على الجزدان بلش يشرج. يعني شو بدي لكم، هذا الجزدان بيعمل كل شيء غير ما يعبي حاله مصاري بس. طيب ماشي الحال. على كل حال في عنده كتير ميزات. قولوا لي بالكومنتس شو هي عجبتكم اكثر شيء. انا شخصيا اللي عجبني اكثر شيء هو قصه الوايرلس تشارجينج، لانه بلاقي انه هيدي فظيعه. اخوات يعني وقت بتكون قاعد بتقول له لحدا شرج الايرفون شرج التليفون بيقول لك جزدانك عم بيشرج. هي اللي عجبتني اكثر شيء. واذا في برودكتس حابين تشوفون على اريبيا انبوكسينج كمان اكتبوا لي، نحن بعمل جهدي تقرا كل الكومنتس وجاوب عليكم. على كل حال ميرسي كتير لانه شهدتوا هالابيزود، وما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتكبسوا الجرس تبع النوتيفيكيشنز تعرفوا مرة الجاي وقت حننزل فيديو. مش حنطول عليكم كتير، هذا وعد. خليكم معنا لمرة الجاي لبعد
جادجتس اوبجكتس تكنولوجيز قصص اخوات مش شايفينا ولا محل. على كل حال ميرسي كتير لانه شدتوا وبنشوفكم المره الجايه. اريبيا انبوكسينج اريبيا انبوكسينج اريبيا انبوكسينج تيكت تيكت. هيدي لا هيدي بس حتحطها هيدي. بولترمان